محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. كان كلامنا ولا يزال في العلامة الثانية للحقيقة، وهي صحة الحمل وعدم صحة السلب علامة للحقيقة، وعدم صحة الحمل وصحة السلب علامة للمجازية، حيث قلنا في الدرس السابق أنه إذا صح حمل اللفظ على المعنى حملا ذاتيا أوليا دل ذلك على كون اللفظ المحمول موضوع للمعنى الذي جعلناه موضوعا، ويكون هذا المعنى هو المعنى الحقيقي لللفظ. هذا إذا صح الحمل الذاتي الأولي. أما إذا صح الحمل الشائع الصناعي فماذا قلنا؟ دل ذلك على كون المعنى فرد من أفراد المعنى الحقيقي الذي وضع له اللفظ. أما إذا لم يصح لا الحمل الأولي ولا الحمل الشائع الصناعي فهذا المعنى ليس هو المعنى الحقيقي ولا فرد من أفراد المعنى الحقيقي. والخلاصة صحة الحمل إنما تكون علامة على الحقيقة منحصرة بالحمل الذاتي الأولي. يعني إذا صح الحمل الذاتي الأولي اكتشفنا أن هذا المعنى هو المعنى الحقيقي الذي وضع له اللفظ. أما الحمل الشائع يفيدنا أو لا يفيدنا؟ لا يفيدنا، لأن الحمل الشائع لا يقول لنا ما هو المعنى الموضوع له اللفظ، المعنى الحقيقي. وإنما في الحمل الشائع نستنتج أن هذا المعنى فرد من أفراد المعنى الحقيقي، وكونه فردا من أفراد المعنى الحقيقي هذا لا يفيدنا، لأننا نريد أن نعرف ما هو المعنى الحقيقي. ومعرفة المعنى الحقيقي تنحصر بالحمل الذاتي الأولي. هذا ما تقدم في الدرس السابق. ثم الشيخ الآخوند الخراساني قدس سره يتعرض إلى دفع توهم، ولبيان ذلك التوهم نذكر مقدمة. قالوا في علم البيان المجاز على نوعين: إما مجاز مرسل وإما استعارة. والاستعارة قالوا هي استعمال اللفظ في معنى آخر غير المعنى الذي وضع له اللفظ، ولكن لعلاقة المشابهة بين المعنيين، كما لو استعملنا كلمة أسد في الرجل الشجاع، وعلاقة المشابهة ما هي؟ الشجاعة. وفي الاستعارة يوجد مسلكان: المسلك المشهور حيث ذهب
إلى أن الاستعارة هي نوع من التجوز والتصرف في اللفظ. اللفظ الذي وضع لمعنى تصرفنا فيه واستعملناه في معنى آخر. إذن التصرف حصل في المعنى أم في اللفظ؟ الجواب التصرف حصل في اللفظ، لأننا استعملنا اللفظ في غير ما وضع له، وهذا نوع من التجوز والتصرف في اللفظ. هذا هو المسلك الأول، المسلك المشهور اللي احنا عادة نعبر عنه بالمجاز، اللي هو استعمال اللفظ في غير ما وضع له. المسلك الثاني ما ذهب إليه السكاكي الذي قال بالحقيقة الادعائية، حيث ذهب السكاكي إلى القول بأننا حينما نطلق لفظ الأسد على الرجل الشجاع فهنا لم يحصل أي تصرف في اللفظ، أصلا لا علاقة له بعالم الألفاظ، وإنما وقع التصرف في عالم العقل. فافترض العقل واعتبرنا نحن الرجل الشجاع اعتبرناه فردا من أفراد الحيوان المفترس، لكنه فرد حقيقي أم فرد ادعائي واعتباري؟ فرد ادعائي واعتباري. وبعد أن اعتبرنا الرجل الشجاع فردا من أفراد الحيوان المفترس استعملنا كلمة الأسد فيه، يعني في الحيوان المفترس الذي فرد من أفراده هو الرجل الشجاع. وحينئذ الاستعمال حقيقي أم مجازي؟ حقيقة هو استعمال حقيقي، لأن اللفظ استعمل فيما وضع له. استعملنا لفظ الأسد فيما وضع له وهو الحيوان المفترس. إذن أين حصل التجوز؟ أن الحيوان المفترس له أفراد، نحن أضفنا إليه فردا جديدا وهو الرجل الشجاع، فرد ادعائي اعتباري. فالتجوز في الفرد وليس في استعمال اللفظ في المعنى. لا، اللفظ استعمل في معناه الذي وضع له. التجوز والاعتبار في إضافة فرد جديد، اعتبار ما ليس مصداقا اعتبرناه مصداقا، هذا هو التجوز. وهذا تصرف في اللفظ أم تصرف عقلي في المعنى؟ الجواب تصرف عقلي في أفراد المعنى، ولذلك أسماه السكاكي بالمجاز العقلي. ما هو سبب التسمية؟ لأنه ليس راجعا إلى التصرف باللفظ،
وليس استعمالا لللفظ في غير ما وضع له، لا أبدا، ما إلى علاقة باللفظ، وإنما هو إلى علاقة بمن؟ بالمصادق والأفراد. العقل يفترض ما ليس مصداقا مصداقا. هذا واضح إن شاء الله. زين، بعد بيان هذه المقدمة يقول المتوهم إن علامة صحة السلب وعدم صحة السلب التي ذكرناها كعلامة ثانية، حيث قلنا إن عدم صحة السلب أو صحة الحمل علامة الحقيقة، أما صحة السلب وعدم صحة الحمل هذا علامة على المجازية. يقول المتوهم هذه العلامة إنما تصح لو قلنا بمسلك المشهور، لو قلنا بمسلك المشهور أن المجاز تصرف بمن؟ باللفظ استعمل في غير ما وضع له. إذن يصح سلبه عنه أو لا يصح سلبه عنه؟ إذا استعملنا الأسد في الرجل الشجاع وقلنا بمسلك المشهور، أي أننا استعملنا اللفظ في غير ما وضع له، فيصح سلبه عنه أو لا يصح سلبه عنه؟ يصح سلبه عنه، فيكون صحة السلب علامة على المجازية لكن بناء على رأي المشهور. أما إذا قلنا برأي السكاكي، إذا قلنا برأي السكاكي حمل الأسد على الرجل الشجاع واستعماله في الرجل الشجاع استعمال حقيقي أم مجازي؟ استعمال حقيقي، لأننا استعملنا الأسد في أي معنى؟ كلمة الأسد استعملناها في الحيوان المفترس، وافترضنا الرجل الشجاع فردا من أفراد الحيوان المفترس. وإذا افترضناه فردا من أفراد الحيوان المفترس فيصح السلب أو لا يصح السلب؟ لا يصح السلب، مع أنه هو معنى مجازي لا يصح السلب. فكيف تقولون إذا كان المعنى المجازي صح سلبه مع أنه هنا معنى مجازي ولكن لا يصح سلبه؟ لكن على يا رأي، على رأي السكاكي. إذن في قضية الرجل الشجاع صح السلب أو لم يصح السلب؟ على رأي السكاكي لم يصح السلب. إذن إذا لم يصح السلب نقول إذن هذا استعمال حقيقي؟ نستطيع أن نقول ذلك؟ لا نستطيع أن نقول، لأن حتى السكاكي يقول هذا مجاز لكنه مجاز عقلي. إذن صحة السلب علامة على المجازية، وعدم صحة السلب علامة على الحقيقة إذا قلنا بمسلك المشهور. أما إذا قلنا بمسلك السكاكي فهذه العلامة صحيحة أو غير صحيحة؟ غير صحيحة. الجواب نقول لا فرق في المسألة بين ما اختاره المشهور وبين ما اختاره السكاكي. على كلا الفرضين يصح السلب، فنستطيع أن نقول الرجل الشجاع ليس أسدا، حتى على مسلك السكاكي، لأن السكاكي لا يقول أن الرجل الشجاع صار فردا
حقيقيا من أفراد الحيوان المفترس، بحيث يتحول إلى حيوان مفترس حقيقي. هذا يقول السكاكي؟ لا، السكاكي لا يقول ذلك، بل يقول الرجل الشجاع مصداق اعتباري وادعائي للحيوان المفترس. ولذلك اكو فوارق، الحيوان المفترس يمشي على 4، لكن الرجل الشجاع يبقى يمشي على 2. إذن الرجل الشجاع وإن قلنا بالمجاز السكاكي هو لا يتحول إلى أسد حقيقي، يبقى فرد ادعائي. وإذا كان فردا ادعائيا إذن نستطيع أن نقول الرجل الشجاع ليس أسدا، أو لا نستطيع أن نقول؟ نستطيع أن نقول. إذن يصح السلب أو لا يصح السلب؟ إذن يصح السلب، سواء قلنا على مسلك المشهور يصح السلب بشكل واضح، أو قلنا على المجاز السكاكي أيضا يصح السلب، لأنه حتى على رأي السكاكي الرجل الشجاع لا يتحول إلى أسد حقيقي. فلذلك نستطيع أن نقول الرجل الشجاع ليس أسدا. فعلامة صحة السلب لا فرق فيها بين مسلك المشهور ومسلك السكاكي. طبعا هذا كلامنا كله من بداية الامتحان يجوز هو نص سطر أو 3/4 السطر. قال طبعا نرجع نطبق العبارة اللي قبلها حتى يجي السياق واضح. قال كما أن صحة سلب اللفظ، هاي طبقناها بالدرس السابق لكن نعيدها. كما أن صحة سلب اللفظ كذلك، يعني بأي نحو من أنحاء الحمل الذات الأولي أو الشائع الصناعي، علامة أن المحمول عليه ليس منهما، يعني لا المعنى الحقيقي ولا فرد من أفراد المعنى الحقيقي. هاي طبقناه زين. حتى ترجع لأصل المطلب اللي هو شنو أصل المطلب؟ إن عدم صحة السلب وصحة الحمل بالحمل الأولي علامة على المعنى الحقيقي، وصحة السلب وعدم صحة الحمل علامة على المعنى المجازي. هذه العلامة ككل، علامة صحة الحمل وعدم صحة الحمل، صحة السلب وعدم صحة السلب، هذه العلامة لا فرق فيها بين المجاز المشهوري والمجاز السكاكي. لذلك يقول حتى وإن لم نقل بأن إطلاقه، إطلاق من؟ إطلاق اللفظ. حتى وإن لم نقل، هاي واو وصلية، حتى وإن لم نقل بأن إطلاق اللفظ عليه على ذلك المعنى الذي سنعتبره معنى مجازيا، حتى وإن كان الإطلاق عليه من باب، حتى وإن لم نقل بأن إطلاقه عليه من باب المجاز في الكلمة اللي هو يا مسلك المسلك المشهور، يعني حتى وإن لم نقل بمسلك المشهور بل قلنا من باب الحقيقة اللي هو مسلك من؟ مسلك السكاكي. وإن هاي الجملة تفسير المن لقوله بل من باب الحقيقة، يريد يفسر لك شنو يعني من باب الحقيقة، يعني ماذا نقول إذا لم يكن المجاز في الكلمة بل كان من باب الحقيقة، يعني شنو؟ يعني المجاز السكاكي. وإن التصرف فيه، يعني في هذا المجاز، هو في أمر عقلي لا علاقة له باللفظ كما صار إليه السكاكي، اللي هو شنو هذا الأمر العقلي؟ اللي هو شنو الأمر العقلي؟ هو اعتبار ما ليس بمصداق مصداقا. والنتيجة سواء قلنا بالمجاز السكاكي أو قلنا بالمجاز في الكلمة كما هو المشهور،
على كلتا الحالتين صحة الحمل وعدم صحة الحمل تعتبر علامة على الحقيقة أو على المجاز، ولا نفرق بينهما، ولا يتوهم ذلك متوهم. بلي لا، احنا الآن ناظرين في المجاز في صحة السلب وعدم صحة الحمل، يعني ناظرين إلى الجانب السلبي. إذا صح الحمل الأولي هو حمل حقيقي، يعني المعنى صار حقيقي. على مسلك السكاكي نستطيع أن نحمل كلمة أسد على الحيوان المفترس مع الرجل الشجاع، على الحيوان المفترس حملا ذاتيا أوليا، ويكون الحيوان المفترس هو المعنى الحقيقي. أما حمل الأسد على الرجل الشجاع ايش راح يصير؟ حمل ذاتي أولي لو حمل شائع صناعي؟ شائع صناعي، لأن الرجل الشجاع اعتبرناه مصداق وفرد من أفراد الحيوان المفترس، ولذلك قلنا الحمل الشائع يدل على أن المعنى فرد من أفراد المعنى الحقيقي. لكن هذا هنا في موردنا فرد حقيقي لو فرد ادعائي، هو فرد ادعائي، وإذا كان فرد ادعائي فيصح سلبه عنه أو لا يصح؟ يصح سلبه عنه، وإذا صح سلبه عنه فإذا هو مجاز أم حقيقة؟ إذن هو مجاز وليس حقيقة، لأنه ليس فردا حقيقيا بل هو فرد ادعائي. لذلك لا نفرق بين المجاز في اللفظ والمجاز العقلي. ثم يشير الآخون قدس سره إلى نفس الإشكال الذي أوردناه على العلامة الأولى، وهي علامة التبادر، وهو إشكال الدور. زين، الإشكال خلينا نوضح الإشكال أول مرة ثم نجيب. الإشكال يقول: صحة الحمل وعدم صحة الحمل، من الذي يستطيع أن يميزه؟ من الذي يستطيع أن يشكل قضية ويحمل حملا أوليا أو حملا شائعا صناعيا؟ من الذي يستطيع أن يجعل المعنى موضوعا واللفظ محمولا ثم يشكل حملا أوليا أو شائعا؟ العالم بالمعنى أم الجاهل بالمعنى؟ من الواضح جدا أن الجاهل بالمعنى لا يستطيع أن يشكل حملا. لماذا؟ لأن الموضوع في الحمل ما هو؟ قلنا يجعل المعنى موضوعا ويحمل عليه اللفظ. فإذا كان جاهلا بالمعنى وجاهلا بالوضع كيف يستطيع أن يجعل المعنى موضوعا ويحمل عليه؟ إذن التمكن من الحمل وتشكيل القضية إنما يكون منحصر بمن؟ بالعالم بالوضع. لا بد أن يكون الإنسان عالما بالمعنى وبالوضع أولا، وبعد ذلك يلا يستطيع أن يحمل اللفظ على المعنى. إذن أيهما أسبق رتبة؟ العلم بالوضع. يعني أولا لا بد أن يعلم أن كلمة أسد موضوعة للحيوان المفترس، ثم يأتي يجعل الحيوان المفترس موضوعا وكلمة أسد محمولا، فيقول الحيوان المفترس أسد. إذن النتيجة العلم بالمعنى والوضع أسبق رتبة من الحمل. هنخليها على جهة، تقدر تصيغها بصياغة ثانية. شو تقول؟ صحة الحمل تتوقف على العلم بالوضع،
وإلا لو كان الإنسان جاهلا لما صح الحمل. هاي اعتبرها المقدمة الأولى. زين. ثانيا، إذا جئنا من الجهة الثانية، إذا أردنا أن نجعل صحة الحمل علامة على الوضع والعلم بالوضع، هنا يا المتقدم يا المتأخر، إذا نريد نخلي صحة الحمل علامة علامة للوضع والمعنى الحقيقي والعلم بالوضع كما هو مقتضى العلامين. زين. فيا هل يتوقف على الثاني، فيكون العلم بالوضع متوقف على صحة الحمل، لأن صحة الحمل علامة عليه. هاي المقدمة الثانية. إذن المقدمة الثانية شو تقول؟ العلم بالوضع متوقف على صحة الحمل. ما هو السر في ذلك؟ لأن صحة الحمل اعتبرناها علامة على الوضع، إذن العلم بالوضع يتوقف على صحة الحمل لأنه علامة عليه. فالعلم بالوضع متوقف على صحة الحمل. زين، نضيف لها المقدمة الأولى. المقدمة الأولى شو تقول؟ وصحة الحمل متوقفة على العلم بالوضع، إذ لو كان جاهلا بالوضع لما صح الحمل. فشي يصير مجموع المقدمتين؟ العلم بالوضع متوقف على صحة الحمل لأنه علامة، وصحة الحمل متوقفة على العلم بالوضع لأنه لا يحصل لدى الجاهل، والنتيجة العلم بالوضع متوقف على العلم بالوضع، وهذا دور واضح. نفس الكلام اللي ذكرناه في التبادل. الجواب، نجيب بجوابين. الجواب الأول يختص بالعالم بالوضع وأهل اللغة واللسان والمحاورة، والجواب الثاني يختص بالجاهل بالوضع الذي هو ليس من أهل اللغة واللسان، كما لو كان ليس عربيا. زين. أما بالنسبة إلى العالم بالوضع فجواب الإشكال هو أن نفرق بين العلم الإجمالي الارتكازي وبين العلم التفصيلي، فنقول الذي يتوقف على صحة الحمل باعتبار صحة الحمل علامة، الذي يترتب على صحة الحمل ما هو؟ العلم التفصيلي بالوضع. الذي يتأخر عن صحة الحمل ما هو؟ العلم التفصيلي. أما صحة الحمل فتتوقف على العلم الارتكازي الإجمالي كما بينا في التبادل، فنقول صحة الحمل تتوقف على العلم الإجمالي الارتكازي، لكن الذي يتوقف على صحة الحمل ما هو؟ العلم التفصيلي. والنتيجة نرجع نصوغ المقدمات صياغة ثانية، فنقول صحة الحمل متوقفة على العلم الإجمالي بمن؟ بالوضع، والعلم التفصيلي بالوضع متوقف على صحة الحمل. إذن أكو دور لا ماكو دور؟ أن المتوقف على صحة الحمل غير الذي يتوقف عليه صحة الحمل. نفس المطلب اللي ذكرنا. المتوقف على صحة الحمل ما هو؟ هو العلم التفصيلي، والذي يتوقف عليه صحة الحمل هو العلم الإجمالي. فراح يصير عندنا ثلاثة أمور قولية
الأمر الأول العلم الإجمالي الارتكازي. إذا صار عند علم إجمالي ارتكازي ماذا يترتب عليه؟ صحة الحمل. وإذا صح الحمل ترتب عليه العلم التفصيلي. إذن أين هو الدور؟ لا يوجد دور. هذا الجواب بالنسبة إلى أما الجواب بالنسبة إلى الجاهل، الإنسان غير عربي ولا يعرف أصلا معاني الكلمات العربية، فلا يوجد لديه لا علم تفصيلي ولا علم إجمالي. فماذا نفعل حينئذ؟ نقول نعتبر صحة الحمل عند العالم باللغة علامة على الوضع عند الجاهل شنو؟ باللغة. يعني الإنسان غير العربي يأتي ويسمع العرب ماذا يقولون؟ يقولون الحيوان المفترس أسد، فرآهم يحملون كلمة الأسد على الحيوان المفترس. فصحة الحمل الذي حصل عند من؟ عند العالم وهو العربي، العالم باللغة، يكتشف عن طريقه الإنسان غير العربي. ماذا يكتشف الإنسان غير العربي؟ يكتشف أن كلمة أسد موضوع علما للحيوان المفترس. فغير العربي يكتشف الوضع ويعلم بالوضع عن طريق من؟ مو عن طريق صحة الحمل عنده، لا، العلم بالوضع يحصل عند الجاهل عن طريق صحة الحمل عند العالم. وإذا تيجي تعبر عربي وغير عربي تقول العلم بالوضع لغير العربي إنما يكون ببركة صحة الحمل عند العربي. وهذا فيه دور أو ليس فيه دور؟ ليس فيه دور. لماذا؟ لأننا ماذا نقول؟ العلم بالوضع عند غير العربي يتوقف على صحة الحامل عند العربي، وصحة الحامل عند العربي تتوقف على العلم بالوضع عند الإنسان العربي العالم باللغة العربية. فراح يصير عندنا ثلاث أمور طولية: العلم بالوضع عند من؟ عند العربي، يؤدي علما إلى صحة الحمل عند العربي، وصحة الحمل عند العربي تؤدي إلى العلم بالوضع عند غير العربي. فالعلم بالوضع بالنتيجة عند غير العربي يتوقف على العلم بالوضع عند العربي، وهذا ليس توقف شيء على نفسه. فيوجد دور أو لا يوجد؟ لا يوجد دور. طبعا بعد ما ننظر هل علم ارتكازي لو علم تفصيلي، ما يهمنا، المهم يوجد تعدد، وإذا وجد تعدد فلا يلزم توقف الشيء على نفسه. قال واستعلام، هذا جواب للإشكال المقدر، وهو أنه يلزم منه الدور. نقول لا يلزم منه الدور. واستعلام هاي كلمة مبتدأ، استعلام مبتدأ، سيأتي الخبر. واستعلام حال اللفظ وأنه يعني اللفظ حقيقة أو مجاز في هذا المعنى. يعني إذا نريد نستعلم ونفهم أن هذا اللفظ حقيقة في هذا المعنى أم مجاز، الاستعلام عن طريق من؟ عن طريق العلامة الثانية، اللي هي شنو العلامة الثانية؟ صحة الحمل وعدم صحة الحمل. لذلك يقول بهما، يعني بصحة الحمل وعدم صحة الحمل، بعدم صحة السلب وصحة السلب. إذا أردنا أن نستعلم حال اللفظ
وأنه حقيقة أو مجاز عن طريق صحة الحمل وعدم صحة الحمل، هذا يستلزم الدور أو لا يستلزم الدور؟ يقول ليس على وجه دائر. هاي ليس على وجه دائر، هاي الجملة كلها خبر لقوله واستعلام. استعلام حال اللفظ وأنه حقيقة أو مجاز عن طريق صحة الحمل وعدم صحة الحمل، هذا الاستعلام وطلب العلم هو ليس على وجه دائر، يعني لا يستلزم الدور. لماذا؟ يقول لما عرفت، هذا تعليل لقوله ليس على وجه دائر. يقول لما عرفت في التبادر من التغاير بين الموقوف والموقوف عليه، يعني لا يلزم توقف الشيء على نفسه. زين شلون حلينا؟ قال بالإجمال والتفصيل، كما هو الجواب بالنسبة إلى العالم بالوضع. فنقول العلم الإجمالي يترتب عليه صحة الحمل، وصحة الحمل يترتب عليه العلم التفصيلي. الإجمال مقصود العلم الإجمالي الارتكازي، والتفصيل مقصود العلم التفصيلي. زين هذا يا جواب بالنسبة للعالم. أو الإضافة إلى المستعلم والعالم. المستعلم من هو؟ الجاهل. المستعلم يعني من يطلب العلم، من يسأل، هو الجاهل. فالمستعلم الجاهل باللغة وهو غير العربي، علمه بالوضع يتوقف على صحة الحمل عند العالم العربي، الذي هو يتوقف على العلم بالوضع. لكن يا علم بالوضع عند العالم باللغة. فالعلم بالوضع عند المستعلم يتوقف على العلم بالوضع عند العالم، وهذا ليس دورا كما بيناه تفصيلا. فتأمل جيدا، فإن المطلب فيه تفصيل كما بيناه إن شاء الله. هذا تمام الكلام في علامة صحة الحمل وعدم صحة الحمل اللي هي العلامة الثانية. زين أكو سؤال بالمطلب لو واضح إن شاء الله؟ زين العلامة الثالثة ناخذ بدايتها والبقية نتركها. زين العلامة الثالثة وهي الاضطراد وعدم الاضطراد. فقالوا الاضطراد علامة الحقيقة، وعدم الاضطراد علامة المجازية. وفي هذه العلامة توجد عدة أبحاث مذكورة بشكل مضغوط. البحث الأول: ما هو معنى الاضطراد وعدم الاضطراد؟ يعني ما هو معنى هذه العلامة؟ الجواب: الاضطراد لغة بمعنى الشيوع والشمول، الشيوع والشمول، والمراد به في المقام هو معنى خاص، وهو شيوع استعمال اللفظ في معنى من المعاني. إذا شاع استعمال اللفظ في معنى من المعاني هذا يسمى اضطراد. كما مثلا كلمة إنسان موضوع علم للحيوان الناطق، فإننا إذا استعملنا كلمة إنسان في الحيوان الناطق نستعملها في مورد واحد أو لا؟ هذا الاستعمال شائع في كل الموارد وفي كل الأزمنة. الجواب: هذا استعمال شائع في كل الموارد وفي كل الأزمنة. إذن هو مضطرد أو غير مضطرد؟
مضطرد. إذن الحيوان الناطق هو المعنى الحقيقي للإنسان. بعبارة أخرى، لو جئنا بفرد من الأفراد وحملنا عليه معنى من المعاني لوجود علاقة التلبس بذلك المعنى، كما لو قلنا زيد كاتب، فجئنا بزيد اللي هو فرد من الأفراد وحملنا عليه كلمة كاتب الدالة على التلبس بمبدأ الكتابة. لماذا حملنا كاتب على زيد؟ لأنه تلبس بالمبدأ، يعني تلبس بالكتابة. فإذا كان حمل الكاتب على زيد واستعمال الكاتب في زيد بسبب التلبس بالمبدأ، ماذا نفهم؟ نفهم أن كل فرد تلبس بهذا المبدأ يصدق عليه أنه شنو؟ كاتب، سواء كان عامر أو بكر أو خالد أو أي واحد آخر. إذا تلبس بمبدأ الكتابة نستطيع أن نستعمل فيه كلمة كاتب في أي زمان وفي أي مكان ولأي شخص وبأي لغة. هذا هو معنى الشيوع والاضطراب، أن نستعمل المعنى في الفرد الذي يؤدي إلى الاستعمال في جميع الأفراد دون أن نخصص فردا دون فرد آخر. إذا شاع الاستعمال بهذه الطريقة هذا علامة على المعنى الحقيقي. أما إذا لم نستطع ذلك بل كان الاستعمال صحيحا في بعض الموارد وليس صحيحا في بعض الموارد الأخرى، فهذا دليل على عدم الاضطراد، وهذا دليل على المجازية. كما في قضية الأسد والرجل الشجاع، ما هي المناسبة في حمل الأسد على الرجل الشجاع؟ ما هي المناسبة؟ هي وجود المشابهة. هسه هاي المشابهة بمن؟ بالشجاع، هذا بحث آخر. المهم وجود علاقة المشابهة أجاز لنا أن نحمل الأسد على الرجل الشجاع. زين، هل يمكن أن نقول إذن كلما وجدت علاقة مشابهة بين شيء وبين الأسد يصح حمله عليه؟ هل يمكن أن نقول كلما وجدت مشابهة يصح حمل الأسد؟ يمكن أن نقول أو لا يمكن؟ لا يمكن أن نقول، لأن كثير من الأمور تشبه الأسد ولكن لا نحمل عليها جنس الأسد. أبسط مثال القطة مثلا، القطة من حيث الشكل تشبه الأسد، لكن تحمل عليها الأسد أو لا تحمل عليها الأسد؟ لا تحمل عليها. أو في قضية بخر الفم للإنسان، فإنه يشبه الأسد لكن تحمل عليه الأسد أو لا تحمل عليه الأسد؟ لا تحمل عليه الأسد. إذا ليس كل مشابهة تؤدي إلى حمل الأسد وإلى الاضطراد. إذا يوجد اضطراد أو لا يوجد؟ إذا في المعنى المجازي وهو علاقة المشابهة لا يوجد اضطراد، بينما في المعنى الحقيقي في التلبس بالمبدأ يوجد اضطراد. إذا كلما وجد اضطراد اكتشفنا أن المعنى حقيقي، وكلما لم يوجد اضطراد نكتشف أن المعنى معنى مجازي. هذا هو المراد من الاضطراد وعدم الاضطراد. زين، قال خلينا نقرأ فقط هذا. ثم إنه قد ذكر الاضطراد وعدمه
علامة للحقيقة والمجاز. طبعا لف ونشر مرتب. الاضطراد علامة للحقيقة، وعدم الاضطراد علامة للمجاز أيضا، يعني بالإضافة إلى العلامة الأولى وهي التبادر، والعلامة الثانية وهي صحة الحمل. زين، ولعله هذا جواب لإشكال يأتي أو إشارة إلى رأي المشهور يأتي. والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين.